قرية المرج في سهل الروج في جسر الشغور في محافظة إدلب، وهي قرية كردية مؤلفة من عائلة واحدة، وهي عائلة حاج ياسين، وهم من عشيرة شيخان الكردية. عدد سكانها حوالي 500 شخص، أغلبهم متعلمين وأصحاب شهادات، لكنهم للأسف فقدوا لغتهم الكردية بالرغم من إقرارهم بأصلهم الكردي. واسم المرج نفسه مقتبس من قبل العرب من الكلمة الكردية ميرج، لأن الكرد هم أصحاب السهول والجبال. هذه المعلومات وصلتني من أحد أبناء القرية وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة درباسية. أتمنى على أهلنا في قرية المرج أن يتعلموا لغتهم الكردية وأن يسموا أولادهم بأسامي كردية، فلغتنا الكردية كبقية اللغات هدية من الله، وعلينا أن نحافظ عليها. دمتم أهلنا في قرية المرج عائلة حاج ياسين.